عسلامة، مرحبا بكم في فيديو جديد. ان شاء الله تكونوا بخير وعلى خير يا رب. درت كيكة عيد ميلاد على شكل باربي للكتكوتة ليديا. هي طلبتها مني على هذا الشكل وحبيت نشارك الفيديو معاكم. طريقة التحضير ديالها سهلة والمقادير ما تطلبش بزاف، وتجيكم كيكة بهذا الشكل كما راكم تشوفوا في الفيديو. يجي الشكل ديالها راقي. ما نطولش عليكم، نخليكم مع المقادير وطريقة التحضير. سبقت حضرت دي جينواز، نخلي لكم رابط الفيديو في صندوق الوصف طريقة التحضير ديالهم باش ما يجينيش الفيديو طويل. هنايا عندي لا بوبي اللي حنستعملها. دوكا مباشرة نبدأ في طريقة التحضير. لي جينواز حضرتهم ليلة مقبل، دوكا نحيلهم البابي كويسون. هنايا راح نستعمل سالادي. دائما نسهل الخدمة باش تجيكم سهلة. هنايا سالادي هذا تاع المطبخ، ما كاش لي ما عندوش هذا النوع، كيلتو لقيتو يساعدني في الخدمه. وحنستعمل لي زاسيات، حنستعمل لاسيات الكبيره ولا موين. وهنا غطاء تاع علبه نستعملها تاني في الحجم الصغير، وندور كامل هكذا بالموس كما راكم تشوفوا في الفيديو. الفيديو راهو واضح، وطريقه التحضير كما قلت لكم سهله. المونتاج ميشتش معاكم وقت. نقطعوها على هذا الشكل، ومن الجينواز ما نحي نرمو والو. هادوك لي شوت لي بقاو لنا راح نستعملوهم. دوك تشوفوا كيفاش درت لهم. شوفوا هنايا جينواز كيفاش راهي خفيفه. نقصت الاضاءه باش تبان لكم مليح. دوكا جينواز الثانيه راح نقطعها بنفس الطريقه، راح نخرج وحده كبيره ووحده متوسطه ووحده صغيره. جينواز الثانيه نقطعها بنفس الطريقه. في الجينواز الثانيه خرجت لي كيما الاولانيه، وحده كبيره وحده صغيره ووحده متوسطه الحجم. ولي شيد هنايا نخليهم تكوتي باش نخدم بهم من بعد. هنا ما نحين نرمو والو. دوكا نحضر الكريمه. هنايا عندي كاس تاع 220 ملل تاع بودره الشانتيي، وكاس تاع حليب بيكون بارد. والالوان اللي حنستعملهم الوردي والبنفسجي. هنا باستعمال البيترا نحط كاس تاع لا بودره شانتيي، ونزيد كاس الا ربع تاع حليب يكون بارد. واللون اللي حنديرو بنفسجي حندير غير شويه باش نتحصل على لون يكون شباب. هنا طلعته في البيترا حتى تضاعف الحجم. شوفوا هنا الكريمه لازم تجيكم هكذا حاكمه روحها باش تقدروا تخدموا بها. ندير الكريمه في لابوشادوي. هنا عندي ندوي سامبل. عمروا لابوش بهذه الطريقه باش تجيكم الخدمه سهله. انا الكيكه خدمتها غير بلا شونتيي، وفي الوسط دزت لها الفوغاج، ناباش تاع الفوغاج يجي لداخل دي مورسو تاع لا فريز ويجي بزاف بنين. دوك نفتح لكم العلبه وتشوفوا اللون الداخل. فيه 3 اذواق ولا 4. انا فضلت نخدم بلا فريز. هنايا الشربات لازم تكون بارده. ندير لها حوالي مغرفه صغيره تاع باتاغون بذوق الفراوله كوف فريز باش نشرب الجينواز. دوكا نبدا في المونتاج. حنستعمل هاد السالادي باش ندير لا فورم. نغلفو مليح في الماء ليمونتير هكذا بهاد الطريقه، ونبدا نحط جينواز صغيره نشربها. الفيديو راهو واضح. شربوها مليح باش تجيكم لداخل بنينه ومشربه ما تجيش ناشفه. نحط الكريمه في الطرف بهاد الطريقه، وفي الوسط نحط كميه تاع الفوغاج.
ندير طبقة تانية تاع جينواز، نشربها الكريمة، وفي الوسط ندير الفوغاج. راح نكمل كيكة كامل بنفس الطريقة. لو كان نحط كامل هادوك لي شوت اللي بقاو لي ونديرهم كطبقة. هنايا ما تبانش كامل كي ديروها في الوسط، تبان طبقة عادية. شوفوا حطوها بهاد الطريقة، ونكمل نشربها ونحط فوقها الكريمة ونزيد الفوغاج. نحضر الكريمة الثانية، كاس تاع بودرة الشانتيي مع كاس إلا ربع تاع حليب يكون بارد، ودرت باتاغون بذوق الفراولة، طلعتها مليح في البيتخان حتى تحصلت على هذا اللون الوردي، وزيد نحطها هكذا بهذه الطريقة باش يجوني لداخل، يجوني الوان يكونوا شابين. هنايا كي حطيت جينواس قعد لي الفراغ وراح نستعمل لي شوت. الفيديو راهو واضح. كي تشوفوا الفراغات خدموا بلي شوت. وهذه هي الطبقة الأخيرة تاني نشربها، نغطيها كامل بفيلم اليمونتير ونديرها في الكونجيلاتور لمدة ساعة. هنايا ضروري تخلوها في الكونجيلاتور لمدة ساعة حتى لساعة ونص، تحكم روحها مليح هذيك الكريمة باش تساعدكم في الخدمة. هنايا نحيلها الفيلم اليمونتير ونحطها مباشرة في طبق التقديم، نحيلها بالعقل هذاك لي سالادي باش ما نخسر لهاش الشكل، وزيد نحيلها الفيلم اليمونتير. دوكا لا كريمه شونتيي اللي بقات لي نطليها كامل فوق الكيكه، ما يهمش نسقم لها الشكل خاش راح يتغطى كلش. انا درتها باش كي نخدم لي غوزاس كاين وين يلصقوا. هنايا خدمت كريمه واحده اخرى، درت كاس تاع بودره الشونتيي مع كاس الا ربع تاع حليب يكون بارد، درت اللون فونسي مع اللون الكلاغ. في الاول درت اللون الفونسي وزدت عليه اللون الكلاغ باش يجيني ديغرادي شباب. نبدا نخدم لي غوزاس. هنايا ديغرادي راهو يبان، من تحت جات فونسي، وبعد بديت نطلع بدات تجي في الغاز، وزيد خدمت كاس واحد اخر تاع بودره الشونتيي مع كاس الا ربع تاع حليب يكون بارد، طلعته مليح في البيتخا ودرت اللون فاتح وردي فاتح باش يجوني 3 كولور تاع الغاز، فونسي وكلاغ ويجيني كلاغ شويه، وبدلت لادوي باش نغير الشكل وحطيتها بهذه الطريقه. طريقه التحضير ديالها بزاف سهله، ما تاخدش معاكم وقت بزاف. شوفوا هنايا الديغرادي راهو يبان، راهو واضح. هنا لا بوبي نحيلها لا غوب ونغلفها كامل في الاليمونتير. هنا عندي يندو شويه كبيره باش نتقب بها وين ندخل لا بوبي. انا ما حبيتش ندخل كامل لا بوبي، نحيت لها رجليها وغلفتها مليح بفيلم اليمونتير. دوكا نتقبها هكذا بلا دوي، جوست باش ندخل هذيك لا بوبي لداخل، ما نتقبهاش حتى لتحت، شويه برك من الفوق. هاي ليك قسم ندخل نص تاع لا بوبي. نكمل نغلفها كامل بكريمه الشانتيي اللي بقات لي. نسبق نعمر هادوك لي تخو اللي من تحت باش لا بوبي تشد روحها. دوكا الفراغات اللي راهم يبانوا نكمل نعمرهم كامل بالكريمه.
اي بوغ لا ديكوراسيون استعملت دي بيرل اليمونتير اللون الوردي والبنفسجي باش يخرج لي الشكل ديالها شباب. في الاخير درت كريمه واحده اخرى اللي هي نص كاس تاع بودره الشونتيي مع نص كاس تاع حليب بارد، طلعتهم مليح في البيتخا ودرت هذا اللون البنفسجي اللي خدمت به لداخل. درت الكريمه في لابوشا دو جيتابل ودرت يندوي صغيره كامل على شكل ياسمينات. انا هنا سبقت حطيت لي بيرل اليمونتير باش كي ندير هاد الياسمينات نعرف وين نديرهم ما يكونوش ترو شارجي وتجيني شابه. دوك انا وين يكون فراغ صغير هكذا نعمرو بهاد الياسمينات. الشكل النهائي تاع الكيكه جا الشكل ديالها شباب. طريقه التحضير ديالها سهله وغير مكلفه، ما تطلبش بزاف مقادير، وانا استعملت الماء نتاع الكوزينه باش تجيكم سهله واي وحده تقدر ديرها في الدار ومنها تفرحي بنتك بها. ان شاء الله يكون عجبكم الفيديو مع طريقه التحضير. اذا اول مره تزوروا قناتي ما تنسوش الاشتراك وتبارطاجيو لا فيديو مع الاصدقاء وتضغطوا على زر الجرس ليصلكم كل جديد. نتلاقاو في وصفه اخرى وفيديو اخر ان شاء الله.